شمس الصباح أطلت. هنا حي القصبة العتيق. المدارج تداعبها المكنسة، مكنسة هذا الرجل عامل نظافة من فئة الصم البكم. نسكن بعيد ونجي بكري، نجي على 4:30 نخرج من الدار، على 5 نلحق لهنايا، نبدا على 6 نكمل على 2:30، والحمد لله نحلل خبزتي ونقضي قضيه نتاع ولادي ونروح للدار. انا خدمتي نحبها بزاف، وهذه هي اللي كبرت لي ولادي، والحمد لله يا رب العالمين، ونحبها كيما نحب ولادي. والجيران كاع يحبوني، وكاع يقدروني، والحمد لله يعرفوني من بكري، وانا قديم هنا في الحومه هذه. لغة الإشارة صوت له وقعه في هذه الأزقة. أهل الحي ألفوا مرور عبد القادر بلمسته المميزة، تفان في العمل وإتقان لا متناهي. محبوب عند الغاشي، هي الصح المحبة اللي عند الناس، عند لي سيتويان يحبوه علاه يتقن العمل ديالو. كيما شفتوا راكم تشوفوا هكذا البافي، راهو تقول نتا شغل تنخدم، هذا وين تنخدم البافي، هذا وين نحطوه. بعرق الجبين يحصل صديقنا رزقه. حب العمل طغى على كل ميزة عنده، وبضرب من التسلية والنشاط يحول كل هذه الأزقة إلى بريق.